Bon l'équipe، قبل ما نبدا نجاوبكم على les questions تاعكم، حبيت نبارك لجاسمين. جاسمين حتخرج اغنية واعره. هذه جاسمين نعرفها بتحومه، انسانه اللي نتاع الصغر، نعرفوها من الصغر. جاسمين bon courage. كاين جاسمين ودكادين، نقول لكم bon courage. وكيما راكم خليكم تشوفوا ال teaser، روحوا شوفوه واعطونا رايكم. ها هو جاسمين فنانه، la voix سي محمد. مازالنا مع ماتش يتعاود، مازال الحكاية تاع ماتش تاع الكاميرون وقاساما ويتعاود. يا coupe du monde قريب تخلص، واش من الماتش يتعاود؟ خلاص ماناش رايحين coupe du monde. ما تفكروناش، ما تفكروناش. هذه هي السبه اللي خلاتني. دير لنا شخصية تاع ماسي القبيلي، توحشناها. Je suis là، راني هنا كيما كان هذاك الشونتور. ربي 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 سي محمد، je suis là بطويله. ياق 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 ياق. المهم هاد نوريكم ان شاء الله، والله العظيم. حفيظه، حفيظه، كيف نكوبي هاد؟ Voilà voilà. La meilleure. وقتاش ترجع خالتك وريده لفرنسا؟ واش دخلك هذا؟ ديرونجاتك ولا يبيتها في داركم ولا زعما تريح معنا كاع la journée، في الليل تجي ترقد عندكم. ما تروحش، هاي هنا مازالها قاعده، مازال ما على بالناش. وقتاش تروح خالتي؟ زعما كيقول لك وقتاش، واش حتربحوا؟ والله يعني يا اخي ماني زعما نتنمر ولا حاجه، حبيت نعرف نهار جات الشيخه تاع français قدمت روحها قال مساء الخير، alors انسه فايزه بن علي جيت نقريكم français، انت وين كنت؟ وين كنت يا سيدي؟ يا سيدي اكتب بالعربيه. شوف كيفاش كتب لي pourquoi، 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 pourquoi هي pourquoi، pourquoi tu fais pas de film؟ سامحني والله ما نجاوبها. Pourquoi déjà زفيطي l'équipe، كي تشوف انت كيفاش يوجدوه، كي تشوف ال plat اللي ياكلوا فيه زفيطي بالمهرس بوف بوف بوف، يخلع يخوف خو من الاخر. شغل زفيطي هو ال plat جاب بال plat اللي عنده الهيبه، شغل زفيطي وبوزلوف، هذا صحاب رجله تاع les plats، هادو هما زفيطي وبوزلوف. خويا dédicace ليكم والكاع اللي يحبوا زفيطي وبوزلوف. ليك خو ليك فاش في هاد العفسة اللي ياكلوا فيها زفيطي، هذه هي، هذه déjà وحدها تدخل عليك، ليك تخوف يا صاحبي. ليك عندها شغل زفيطي c'est le seul plat اللي نقادروا ليك خو، شغل تحس ماكش تاكل، تحس بلي زفيطي كاع تشارع له ليك، شغل دار شارع طف طف طف. رفعت الجلسة هاتي، شكرا ليك خو. ومعمر بالحار وتلقى ما نقدرش شغل زعما انا نقدر كاش نهار ناكل زفيطي à condition يقولوا لي à quel point حار. شغل ماذا بيا يخرجوا كاش اله تقيس هذاك الزفيطي شحال حار، زعما un زفيطومètre. Le زفيطومètre هو يقول لك est-ce que او حار بزاف ولا ماشي حار بزاف ولا voilà. هذا ما لازم تخدموا تخدمونا un زفيطومètre. Mes amis، ما تقولوليش علاش فيفي راكي مقلشه معكم. فيفي نقوليش mes abonnés العزاز تاوعي، مانيش في دبي، دخلت l'Algérie parce que كانت عندنا وليمة تاع العقيقة تاع بنت عمتي، العقيقة تاع شفيقه بنت خالت le cousin تاعي، parce que وليدو زوج خالت جدو مع une cousine. جينا العقيقة، جيت من دبي انا، جاو معايا les amis تاعي، دقيقة نشيش قرق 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 قرق. Alors عرضونا طيبوا لنا زفيطي، وانا فيك فيفي نقوليش ناكل traditionnel، نحب ناكل حاجة تاع البلاد. او شريت un زفيطومètre هذاك اللي قيس الزفيطي شتو عند مروان قروابي، داك les زفيطومètre كي شفت ال résultat خرج لي بلي ماشي حار normal. درنا له هذاك PCR تاع زفيطي، شغل شفت بلي ماشي حار، انا غير كليت مغرفه. يا mes amis، يا mes amis، فيفي حاشاكم حكموني les hémorroïdes، les hémorroïdes حكموني البواسر يا وما قدرتش نداويهم. علاش؟ Parce que فيفي معاوده la taille، انا كنت taille 36، voilà من 36 درت taille 44، ما حوش نفهم parce que voilà عاودت روحي في دبي normal صاغب فيفي حبت هكذا c'est ma vie. وانا كيما علي جاوني حاشاكم البواسر وعد la taille تاعي ماشي تاع الصح، اروح انت وداويهم parce que لو كان داويتهم bien خفت تطرطق la taille تولي عندي جهة 44 وجهه 36، نولي نبلبل نولي نميل. Du coup je suis très déçu. قرا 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 اني j'ai sans pitié. Voilà je vous déconseille le زفيطومètre هذايا حشاها لنا. L'équipe على بالكم بلي هاد الايامات كاين ازمة تاع الزيت والحليب، الحليب ما كاش بزاف، معناتها راهو قليل. معناتها دوكا اللي يبيع الحليب ولا يبيعو sans سمير ويبيعو كي راهو يبيع شغل كي يبيعو حاجة شغل مخدرات ولا هدا. وين لحقني صاحبي ال dealer تاع الحليب، هاو ليك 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 شوية نشرو الحليب دوكا. السلام عليكم. كيف يا حتى واحد السلعة جبتها؟ والله. عرفت شنو داير فيها؟ جولة كاين؟ حاجة حرة. صار عليك. عاونونا نفتحو. حيطي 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 مازال يسير عليا كاع الحلاب، الحليب نولي حلاب. تاعك دوك نجيبها لك. ايوا. شكون راك حلا؟ oui. اسمع، واحد كان بعث لك. ماشي تبعت لي خويا. السلام عليكم خوتنا، راني مع la grande mafia تاع الحليب، les plus grands dealers تاع الحليب، ديال واليدوس. شوف صبعو تفهم بلي la mafia، et ديال اميناس et ديال كروابيستاس. حبينا نقول لكم بلي رانا حنا on est des dealers تاع الحليب ونخدموا حليب حاجة ماركه. عندنا الحليب en poudre اللي تقدروا تسنيفيوه en famille بال bimo، تسنيفي بال bimo. تسنيفي الحليب. وعندنا كذلك الحليب تاع شكاير والحليب الحليب تاع البوايط ديال امينوس confirmé كاين. oui كاين. حبينا نقول لكم بلي البقر اللي عندنا حنا بقر vrai بنات فاميليا، vrai حاجة شابه، حليب نقي. يعني حني ماشي كيما les concurrents تاعنا، هم يبيعوا حليب تاع واحد البقرة حاشاكم 106، une vache 106. الله يسترنا. الله يسترنا، une vache 106، c'est une vache sans calcium. يا رب العالي. bien sûr جميع واحد يحب يرجعك شي واحد حلاب جيبوه لعندنا نغسلوه complet بالحليب ويولي حلاب. c'est vraie mafia ديال واليدوس، ديال اميناس، ديال القروابي.